دونك باش نبداو الدرس ديالنا ديال لا كونسيسيون غادي نشوفوا اول حاجه كيس كون بروبوزيسيون برينسيبال اي اون بروبوزيسيون سوبوردوني. يعني غادي ندير واحد لو بتي رابيل، ماشي غادي ندير الدرس كامل ديال بروبوزيسيون، غير باش نذكر بالنسبه اللي ما عارفش لي بروبوزيسيون باش يقدر يفهم شنو هي لا كونسيسيون، يعرف شنو هي البرينسيبال، شنو هو التناقض ديالها. ابخي نشوفوا شنو هي اون كونسيسيون، نبداو بالتعريف بعدا ديالها، نشوفوا شنو هي لا كونسيسيون. والمرحله الثالثه نشوفوا لي مويان مع ليكزامبل بيان سور. والمرحله الثالثه نشوفوا لي لوكيسيون كونجونكتيف ولا لي زيكسبرسيون، يعني العبارات اللي كنستعملوهم، يعني لي مويان اللي كنستعملوهم باش نعبروا على لا كونسيسيون، شنو هما لي زوتي اللي كنستعملوا. دونك نبداو نشوفوا لا بروبوزيسيون سوبوردوني. واحد لو بتي رابيل، يعني تعرفوا شنو هي، يعني لا فراس كومبلكس، الجمله المركبه كتكون لي من لا بروبوزيسيون برينسيبال يعني الاول ديالها، والثاني اللي كتكون فيها المويان يعني بحال باسكو، كار اللي كتكون الوسط مع اللي بقى في لا فراس سميتها بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك une proposition subordonnée est une proposition qui dépend، يعني هذيك la proposition subordonnée كتعتمد على une autre proposition. هذيك البروبوزيسيون يعني وحده كتعتمد على وحده، هذيك الاخرى سميتها principale sans laquelle يعني اللي بدونها il ne peut exister، ما تقدرش تكون. يعني مثلا هذه اللي سطرت عليها il est absent، هذه la proposition principale. داك بي proposition principale يعني هي الجمله الرئيسيه. دونك هنايا ما نقدروش نقولوا غا إلي أبسون ونسكت، الجمله كتبقى ما مفهوماش. باسكو خصني نكمل لا كوز حيت مريض، باسكو لي مالاد. دونك هذيك باسكو لي مالاد هي البروبوزيسيون سوبوردوني. دونك هاد لا فراز كامله سي اون فراز كومبلكس مركبه، يعني حيت فيها جوج ديال لي فيرب. وملي كنجي نقسمها الاول ديالها سميتو بروبوزيسيون برينسيبال، والثانيه سوبوردوني. على سوبوردوني حيت فيها اوتي دو لا فيها واحد المويان من الدرس ديال لا كوز. qu'est-ce qu'une concession؟ Donc, que veut dire une concession؟ نشوفوا شنو هي la concession. تناقض. la concession indique ce qui s'oppose à la réalisation، كتبين شنو اللي كيعارض ليا تحقيق ديال le fait exprimé، ديال داك الفيرب exprimé في la proposition principale. يعني هذاك الشيء، هذاك الحدث اللي عندنا في la proposition principale عندنا واحد subordonné كيعارضوا ليا. يعني هنا لا كونسيسيون حنا غادي نشوفوا دي زيكزامبل اللي غادي تفهموا بهم. دونك هذا جوست ان بيتيت ديفينيسيون. La concession, c'est deux faits contradictoires ont un lien. Deux faits يعني كنقصدوا على اللي شفنا proposition principale والتناقض ديالها proposition subordonnée. Donc on passe beaucoup plus pour voir c'est quoi la concession. Prenons cet exemple. Il a bien révisé, donc il a réussi. دونك هنا دي عندنا فراز اون فراز سامبل، يعني ماشي فيها ما فيهاش لا كونسيسيون، غير باش نبين لكم الفرق ما بين فراز يعني عاديه وعاد لا كونسيسيون. هنا عندنا il a bien révisé راجع مزيان، اذا il a réussi نجح. دونك هنايا عندنا يعني واحد لو ريزولطا لوجيك انه راجع اذا نجح. دونك هاد لا فراز سامبل. دونك نشوفوا ليكزامبل ديال لا فراز ديال لا كونسيسيون باش يبان لكم لا ديفيرونس. Même si il a bien révisé, il a échoué au test. داك même si كنقصدو بها رغم، يعني malgré. دونك هنايا شنو عندنا؟ دونك هنا عندنا لا فراز il est introduite par une conjonction de subordination. هنا بدات لنا الانترودويت، بدات لنا بلا كونجونكسيون، يعني ميم سي هذه موين. من بعد غادي نعطيكم لي موين تشوفوهم. دابا دا غير اكزامبل تفهموا لا كونسيسيون، من بعد نحدو لي زيكسبرسيون يعني لي زوتي اللي كنستعملوا فيها. دونك هنايا هاد ميم سي اوكيب لا فونكسيون دو كومبليمون سيركونسانسييل دو لا كونسيسيون. بيان دونك هنايا نشوفوا لاناليز ديال هاد لا فراز باش نعرفوا شنو هو التناقض. دونك هذه اللي مسطر عليها كاتبه تحت منها هنا لو بروميير في نا با دامبورطونس، يعني هذا لو بروميير في هذا اللي مسطر عليه انا ما عندوش اهميه. كيف ما قلت لكم ميم سي لا بيان ريفيزي هذه بروبوزيسيون سوبوردوني، الا ايشوي او تيست هذه بروبوزيسيون برينسيبال. دونك شنو هو هنايا التناقض؟ دونك شنو هي لا كونسيسيون؟ هو لو كونترير دو سكي بريفو، يعني ضد ديال داكشي اللي حنا كنا مرتقبينو، داكشي اللي كنا حنا كنظنوه. هنايا عندنا الى ايشوي او تيست، هو سقط في التيست واخا
راجع يعني malgré واخا راجع مزيان هو سقط في التيست. Donc je fais le contraire de la conséquence logique. هذيك النتيجة اللوجيك المنطقية اللي كانت عندي في الأولى إلا bien révisé donc إلا réussi أنا كندير le contraire ديالها. هو même si إلا révisé واخا راجع إلا échoué au test يعني سقط في لو تيست. دونك هنايا عندنا المرحلة الثالثة غادي نشوفو دابا لي لوكيسيون كونجونكتيف يعني لي زيكسبرسيون اللي نستعملو باش نعبرو على لا كونسيسيون. Donc, on va commencer et l'indicatif. Donc, la proposition peut être, la proposition de concession peut être à l'indicatif, c'est-à-dire au mode indicatif ou bien au subjonctif. Mais maintenant, nous allons commencer par le mode indicatif. Donc, les moyens, il existe plusieurs, mais on va se contenter seulement, même si, alors que, sauf que. Donc هادو كنديروهم في le mode indicatif يعني la proposition subordonnée جملة فيها la proposition principale la proposition subordonnée. أنا هذيك la proposition subordonnée اللي تكون فيها الموين غادي نصرف le verbe اللي فيها في le mode indicatif à savoir le présent le passé composé l'imparfait le passé simple plus que parfait. donc هادو هما يعني les temps ديال هاد le mode هذا. donc prenons la première phrase. Alors que j'adore le chocolat, je n'en mangerai pas. يعني أنا يعني même si رغم alors que يعني رغم كنبغي le chocolat, je n'en mangerai pas ما غاديش ناكلها. donc هنا شنو كندير donc on fait le contraire du résultat. يعني هنايا عندنا contraire de la logique يعني أنا واخا كنبغي الشكلاط ما غاديش ناكلو كندير le contraire ديال المنطق هو أنا كنبغي الشكلاط غادي ناكلو. أنا شنو كندير يعني هنايا شنو كيقول لك هذاك لو نومبيش با لوتر يعني لا بروبوزيسيون سوبوردوني اللي كتكون لاصقه فيها الموين ما كتمنعش ليا البروبوزيسيون برينسيبال. يعني هذاك البروبوزيسيون برينسيبال هي اللي بلو امبورطونت يعني هي اللي مهمه. انا ما غاديش ناكل الشكلاط واخا دونك جو نو مونجوري يعني ما غاديش ناكل انا الشكلاط واخا كيعجبني يعني هذاك لو في ديال جادور يعني كيعجبني الشكلاط ما عندوش دونك نا با دامبورطونس يعني ما عندوش واحد الاهميه نومبيش با لا بروبوزيسيون برينسيبال. يعني ملي غادي باش تعرف فين هي البرينسيبال الرئيسيه وفين هي السوبوردوني اللي هي تناقض يعني بحال اللي تناقض يعني عزايده ما عندهاش واحد لامبورطونس ما كتمنعنيش انني ندير البرينسيبال. دونك هنايا je ne mangerai pas le chocolat même si je l'adore يعني هنايا alors que j'adore le chocolat يعني واخا كنبغي الشكلاط je n'en mangerai pas. donc prenons deuxième exemple. La température est très douce même si nous sommes en plein hiver. donc بالنسبة للموين هذه اللي بالصفر ممكن تجي في الأول ممكن تجي في الوسط. اللي جات في الأول راه خصني نهز معاها سوبوردوني جات في الوسط راه سوبوردوني حداها. دونك هنايا هنا لا température est très douce يعني الجو ناعم رغم ميم سي هي رغم يعني واخا نو سوم اون بلان ايفير يعني واخا حنا في فصل الشتاء يعني وكاين البرد ولكن واخا هكاك لا température يعني ناعمه. دونك هذاك اون بلان ايفير ما منعتنيش. دونك هنايا عندنا باش نعرفها انا باش نحدد بدا اولا باش نعرف فين هي البرينسيبال فين هي التناقض ديالها خصني نقول هذيك السوبوردوني ملي نلقاها نجرب واش السوبوردوني ما كتمنعنيش ندير البرينسيبال عاد ان هذيك السوبوردوني ما عندهاش واحد الاهميه. دونك لا كونسيسيون اي ان بروبليم دو لوجيك يعني هي واحد المشكل ديال المنطق يعني شي حاجه اي لوجيك كاينه الشتاء يدار الجو ماشي ناعم ولكن هي هنايا طومبيراتور دوس يعني ناعمه واخا عندنا الجو. Donc les autres expressions كيتكونجيغيو مع le mode subjonctif. donc هنا عندنا bien que برد en plein encore hiver. que quoique implique le mode subjonctif. donc on va chercher le verbe de subordonner dans la phrase يعني قبل ما نعرف شوف la phrase on va chercher le verbe ديال subordonner. donc nous avons le verbe être كان être il était plutôt il est ولا عندنا باش صرفناه في سبجونكتيف ولا كواكيل سوا يعني هنا يشوفوا عندنا كواكيل سوا راه في الاصل كان إلي او اس تي إلي طاغ.
ولكن أنا حيت عندي هاد المويان كواكو كتمشي ليا مع subjonctif إذا حتى خصني ندير ليها لو شونجمون. دونك دابا نشوفو لا phrase ديالنا nous allons au cinéma quoi qu'il soit tard. نمشيو للسينما مهما كان الوقت يعني معطل quoi qu'il soit tard. دونك شنو عندنا هنا لا proposition principale الجملة الرئيسية اللي هي nous allons au cinéma est considérée plus importante que la proposition subordonnée. يعني كتعتبر أكثر أهمية من الsubordonnée اللي هي لاصقة فيها الموين quoi qu'il soit tard. يعني واخا الحال معطل حنا غادي نمشيو للسينما. يعني هذاك لو بروميير في هو اللي important. يعني لو بروميير الدوزيام في n'a pas d'importance. يعني ما عندوش أهمية. والتناقض يعني فين هو التناقض nous allons au cinéma نقول جو زوين ولكن التناقض هو ولا الجو ولا باقي الحال ان التناقض ديالنا هو روتار حنا اون روتار. نشوفوا دوزيام اكزامبل bien que le temps soit mauvais nous partirons. Bien que le temps soit mauvais nous partirons. Donc on démontre ce qui est précédé. دونك هنا نشوفوا هذاك الشيء اللي بريسيدي اللي سابق ني با بيرتينون يعني ماشي مهم ولا امبورطون. هنايا عندنا البروبوزيسيون برينسيبال هي نو بارتيرون يعني حنا غادي نمشيو. هذيك البروبوزيسيون برينسيبال كدار هي اللي كنديرها. هذيك السوبوردوني ما عندهاش اهميه وفي نفس الوقت هذيك السوبوردوني هي التناقض وفي نفس الوقت هذيك السوبوردوني ما كتمنعنيش ندير البرينسيبال. يعني malgré bien que رغم لو طون موفي يعني واخا لو طون يعني الجو خايب انا نو بارتيرون حنا غادي نمشيو. دونك اون ديمونتر سو كي بريسيدي ني با بيرتينون. وهنايا عندنا bien que le temps soit mauvais لو فيرب سوا راه كان اي وصرفتو في سوبجونكتيف على حسب الموين bien que كتمشي لي مع لو مود سوبجونكتيف. هنا لوتر اكزامبل cet enfant reste chétif يعني هنايا حيت عندنا لي مويان encore que bien que درت حتى encore que باش تشوفوها quoique cet enfant reste chétif encore qu'il mange suffisamment. هاد الطفل هذا reste chétif يعني مريض يعني مهلوك malgré encore يعني واخا كياكل بكفايه. يعني هذاك لو في ديال كياكل بكفايه تناقض. الا كان شي واحد مريض ما كياكلش ولكن هنا كياكل دونك هذيك الماكله ما منعتش انه يكون مريض. يعني هنا عندنا لوبوز بلوتون لا كونسيسيون. دونك هنا نزيدو نشوفو دي زوتر مويان كنستعملوهم باش نعبروا على لا كونسيسيون. عندنا دي بريبوزيسيون بيان دي زيكسبرسيون يعني دي زوتر اكسبرسيون عبارات مالغري. عندنا عباره ديال مالغري بلس نون يعني مالغري فين تجي غادا تجي في البروبوزيسيون سوبوردوني. هنا نشوفوا هاد لا فراز يعني ما فيهاش مويان il souriait il souffre. هنا خصنا نقلبوا في هاد لا فراز فين هي البرينسيبال العاديه اللي كدار واللي كاينه والثانيه غير تناقض ديالها وما كتمنعهاش وماشي منطقيه. دونك هنايا كتبتسم نقولوا واخا كتعاني كتبتسم واخا كتعاني يعني هي شي واحد كيعاني ما خصوش يبتسم ولكن هي كتبتسم يعني داك البرينسيبال كدار. il souriait نقولوا فرحانه حنا كنقولوا il souriait ولا كتعاني دونك تناقض هذا. يعني هنا عندنا واحد لو ريزولطا ايلوجيك يعني ما عندناش المنطق في لا فراز كاع. الفراز ما كتكونش فيها المنطق. دونك هنايا عندنا مالغري وحيت عندنا مالغري بلس نون هذاك il souffre تعاني غتولي المعاناه malgré sa souffrance elle souriait. دونك نشوفوا اكسبرسيون اخرى كنستعملوها باش نعبروا على لا كونسيسيون اون دي بي 2 بلس نون. هاد اون دي بي 2 كتعني ليا عاوتاني مالغري رغم كلهم كيعنيو هاد لي موين كاملين كيعنيو رغم واخا يعني واخا هاد الحاجه. اون دي بي 2 سي بروبليم il aimait son travail. دونك هاد il aimait son travail هي البرينسيبال هي الرئيسيه هي اللي مهمه و سوبوردوني غير التناقض ديالو ماشي مهمه. il aimait son travail يعني خصها تكون واحد النتيجه يعني كيبغي الخدمه ديالو حيت فرحان حيت عنده فلوس بزاف. يعني هذا هو المنطق. مي انا كنعطي اللوجيك هو وعنده مشاكل كيبغي الخدمه واخا عنده مشاكل. دونك هذيك سي بروبليم كانت الى دي بروبليم هنا حيدنا المشاكل درنا مشكل ولا عنده المشاكل درنا المشاكل. اون دي بي 2 سي بروبليم يعني هنا كانت في الاصل عندنا فعل يعني الا عنده مشاكل الا دي بروبليم
حيدنا داك إلا دي بروبليم ورجعناها المشاكل ودرنا اون دي بي دو سي بروبليم. دونك هنايا باش ما نطولش عليكم، هما بزاف لي زيكسبرسيون مازال بغيتش نطول عليكم في هاد لا فيديو، مي غندير واحد اخر غادي ندير فيه غير التمارين يعني الجمل والتصحيح ديالهم. يعني من وراء هاد لا فيديو غادي نحط واحد اخر ما فيهش الدرس ولكن فيه الجمل، تقلب على فين هي البرينسيبال فين هي السوبوردوني وتدير المويان مع الكونجيغيزون، يعني نعطي كل جمله ونعطي التصحيح ديالها.